كفيلك العباس ابو فاضل، وشوية طبوا علينا، حرقوا هاي الخيم وعلقت. طلعوا من هذا الفرع، شوفون هذا الفرع قدامنا، طلعوا من يمه. حبيب قلبي، احنا بيا سنة ما بيك غير العافية. احنا بيا سنة.